سيد الوالي، عندنا ثاني الخليفة في الارض، هو اللي يسيس الناس ولا هو اللي يشوف. احنا نكونوا صادقين. شوف، اللجنة كي تخرج دير المعاينه، كونوا شاركوا معها وكل باش نهار نخرجوا بالنتيجه، ماشي نحن نخدموا اللجنة دروك، النتيجة تجينا بعد عامين ولو نتنازعوا عليها مازال. احنا رانا قررنا 5 ولا 6 جينا للعين. انا جيتكم، قول لي هنا، ما تستناش كاع، قول لي واش عندك، ما تضيع وقتك ما رانا ضايعين، رانا ضايعين. كاين اللي هو بالمضبوط والله ما قدر لا يوكل ولادته ولا يجيب المضبوط يخدم يفلح، وكاين اللي راني في 5 سنين يا حافر ابار، حافر حافر ابار، والله ما قرر نخضر فيه، ما قدرت ندير لا ما نشري موتور، ما قدرت مع المضبوط. هي عندنا الحمد لله هذا القطاع هذا الحمد لله معنا. شوف، على مستوى الاقليمي تاع ولاد جلال ما كانش غيره، هو الوحيد هكذاك. وشن هي ازمة كبيرة راه عندنا في l'électricité، لا هنا ولا عندي ولا عند في هاد مناطق، في هاد بلايص قد.